السلام عليكم. وعليكم السلام. شبيك ما وقفتش في stop؟ ولا ما ظهر. سيادتك تقف في stop وقت اللي يعجبك. هو الجواب صحيح. اوراق السيارة. عليه وراقي وراق السيارة، الناس بوجوها. قلت لك اوراق السيارة من فضلك. تو ما تعبتش حياتك كاملة وانت وراق السيارة وبطاقة تعريف. اوراق السيارة خير لك. انا عندي واشي تو ليلة كاملة، تقول لي وراق السيارة نقول لك لا. تعدى لل étape اللي من بعد، اخدم خدمتك انت. اش معناه l'étape اللي من بعد؟ نعرف عليك، انا عيط للبوليسية. نعيط البوليسية؟ سجيجات قدامك انا، هيا بتحل المال تاع الكرهبة. ما ينجمش، فيه cadavre. شنو؟ بالعربية فصحى فيه جثة. هيا باش تهبط بالسياسة ولا باش نجيو نهبطوك بالقوة؟ اسمعني، مش في صحني وداخل بعضي واعمل يضرك. شنو هو اخويا شيخ؟ على الاخر. ها كيفاش تو باش تقولنا شكون سيادتك خلينا نتعرفوا؟ هارون بشيخ. ولد يوسف بالشيخ. السؤال هذايا ما تنجم تجاوبك عليه كان امي. اش قولك انت، نشبه له ولا؟ تغزل تغزل. شوف سي هارون، انت دار فيك شيخ الليله واحنا ما نحبوش نفزوا لك كيفك. برا خويا، يقصد ربي ليلتك زين. هاك يعني من بعد ما تعطرني هذايا الكل تقول لي ليلتك زين. Souvenir صغير. صباح الخير. شبيك ما كلمتوش؟ شبيك ما كلمتوش انت؟